ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما. ربنا من شيء بعد أهل الثناء أنت وأهل المجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد وكلنا لك عبد وكلنا لك عبد يا من لا تراه العيون يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد يا من يرى مكاننا ويسمع كلامنا ولا يخفى عليه شيء من حالنا. صل على نبينا محمد في الأولين وفي الآخرين وصل على نبينا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد دائما دائما أبدا إلى يوم الدين. اللهم كما آمنا بنبينا محمد ولم نره فلا تفرق بيننا وبينه في الآخرة. اللهم كما آمنا بحبيبنا وقرة عيننا ولم نره فلا تفرق بيننا وبينه في الآخرة. اللهم أحينا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا يوم القيامة في زمرته وأوردنا حوضه واسقنا بيده واسقنا بيده واسقنا بيده وأدخلنا الجنة من غير حساب بشفاعته ولا تحرمنا في الجنة من صحبته. اللهم إنا نشهدك أننا نحب نبينا ولم نره فاجمع بيننا وبينه في الآخرة. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم قنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم واصل المنقطعين صلنا إليك وخذ بنواصينا وقلوبنا إليك وخذ بنواصينا وقلوبنا إليك أخذ الكرام عليك لا ملجأ لنا ولا منجأ منك إلا إليك أنت القوي ونحن الضعفاء إليك أنت الغني ونحن الفقراء إليك
أنت العزيز ونحن الأذلاء إليك. يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، أعتق رقابنا الليلة من النار، أعتق رقابنا من النار، أعتق رقابنا من النار. اللهم إنا جسادنا لا تقوى على النار، فاعتقنا يا سيدنا من النار، عبيدك سوانا كثير، عبيدك سوانا كثير، وليس لنا سواك ندعوه، وليس لنا سواك نرجوه. يا عفو يا كريم اعف عنا، يا عفو يا كريم اعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقفنا ببابك تائبين، وقفنا ببابك سائلين، بذنوبنا معترفين، بذنوبنا معترفين، فاغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، وارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا أحياء وأمواتا، من كان من آبائنا وأمهاتنا حيا فأطل في عمره وأحسن في عمله وأعنا على حسن بره، ومن كان منهم ميتا فأدخل عليه الضياء والنور والفسحة والسرور، وتجاوز عنهم برحمتك يا غفور. اللهم تحنن بهم كما كانوا بنا متحننين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا، وعلى طاعتك أعنا، وأحينا على مرادك منا، ولا تتوفنا إلا وأنت راض عنا، ولا تتوفنا إلا وأنت راض عنا. اجعل خير أعمارنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك، وخير أيامنا يوم نلقاك،
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم ارحم إخواننا المستضعفين في كل مكان، انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم سدد رميهم واقبل شهداءهم واكس عاريهم وأطعم جائعهم واحم حافيهم اشف مريضهم أغن فقيرهم، كلهم سندا ونصيرا وعونا وظهيرا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كشمير وفي الصين وفي الشام وفي فلسطين وفي القدس الشريف وفي القدس الشريف وفي القدس الشريف. اللهم ارزقنا صلاة فيه قبل الممات، اللهم ارزقنا صلاة فيه قبل الممات. اللهم ارصر إخواننا المستضعفين في كل مكان في الشرق والغرب يا رب العالمين، انصر إخواننا المستضعفين. اللهم فك كل أسير مسلم، اللهم فك أسراهم، اللهم فك أسراهم، اللهم فك أسراهم. عليك بعدوك وعدوهم، اللهم عليك بعدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اهدي شبابنا، اهدي شبابنا، اهدي شبابنا، واستر بناتنا، واستر بناتنا، وحجب بناتنا، وعلم وأولادنا، واحفظ نساءنا، ورب لنا أولادنا، ورب لنا أولادنا، ورب لنا أولادنا يا أرحم الراحمين. بلغنا في رضاك أمانينا، ولا تحرمنا خيرك بشرنا، ولا تحرمنا فضلك بذنوبنا. ربنا دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، وصل على محمد نبينا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.